عسلامة البنات، مرحبا بكم معايا انا انيسه في فيديو جديد. اليوم جبت لكم فيديو يهم النساء بصفه خاصه. هي الابطين كما تراو فيها عامله مشفى لاني لابسه بودي بوستي، فما نحبش هكا التعليقات البايخه وهي طالعه عريانه وهي مش لابسه ما نعرفش كيفاش. المهم باختصار اليوم جبت لكم وصفه حبيت انا اصلا كنت باش نطبق على نفسي كما تراو فيا مانيش عامله كلي مكياج وحكايات. فتواليل بعد ما عملت الديرمارول في وجهي وقمت بإزالة الشعر يعني من الإبطين الشعر الزايد. استعملت لهنا نوريكم إن شاء الله في وصفة قادمة. كنكم مهتمين حطوا لي برشا لايكات باش نعرف اهتمامكم. اللي هي بالسكر، السكر كما تراو فيه انا عملتهم في العلبة ذي تدوم لي البنات تدوم حتى يعني برشا وقت، تدوم برشا وقت بالحق، 5 إلى 6 شهور نجم نحتفظ بها يعني مرتاحة. المهم ان شاء الله في وصفه قادمه انا عندي المتابعه نتاعي حنان نقدم لها تحيه. ان شاء الله في وصفه قادمه نعمل لكم الوصفه هذيا تكون وصفه ولا اروع وصفتي انا الخاصه. تخلصوا من الشعر المقلوب، تتخلصوا من الشعر الكثير اصلا يعني انها تخفف الشعر من المناطق الحساسه من الابطين من كامل الجسم، تنجم تستعملوها كما تحبوا. المهم نرجع اليوم لوصفتنا. شقالكم في محرمتي وشقالكم في بلادتي البنات. ستيل افريقي حبيتهم برشا. البلاد هذوما خديتهم من اوفياس في تخفيض. الثمن نتاعهم 3 اورو، هذه بين الفرين. نرجع توا لوصفتنا. الوصفه نتاعنا الحبوباتي بعد ما تكونوا عملتوا قماش او بعد ما نكونوا عملنا عمليه تقشير. عمليه التقشير باش تتم ناخذ نصف سكر نصف ليمونه، نقوم بوضعها في السكر. الأحسن أن نفضل سكر بني حكيت عليه في وصفات سابقة، ونقوم بتمريرها على البشرة بتاعنا بشكل دائري، ومن بعد نكملوا باليدين بشكل دائري، ومن بعد نغسلوا يدينا. هذه عملية تقشير. أنا بحكم إني قمت بإزالة الشعر يعني مسامات البشرة نتاعي مفتوحة كلها، فلهنا نوريكم الوصفة نتاعي. ناخذوا صحفة إناء إناء احنا نقولوا صحفة في تونس. ناخذ بعض قطرات من الليمون، ما يقارب ملعقة من الليمون. باش نضيف إلى الليمون نحتاج إلى بيكربونات الصوديوم. ما يعادل اللي باش نحتاجه فقط الآن ملعقة صغيرة ونصف. لهنا المحتويات نتاعي قاعده تتفاعل مع بعضها كما تراو. باش نلطفوا المكونات مع بعضها نحتاج الى الجليسرين. الجليسرين البنات تاخذوه من الفارماسي او من الصيدليه. نحتاج الى فقط ملعقه صغيره، وتنجموا حتى نصف ملعقه. جليسرين البنات يحمي من تهيج البشره ويقوم بتنعيم البشره نتاعنا ويلطف البشرة تولي ناعمة ولينة يعني سوبل. نقوم الآن هذا هو المكونات. نقوم بمزج المكونات نتاعنا. هذا هو المزيج نتاعنا كما تراو فيه في شكل كريمي، يكون على شكل كريمي. بعد ما لهنا باش نقولكم النصائح احياني نتاعي. اهم حاجه وبالحق مهمه برشا هي انه تكون البشره نتاعنا نظيفه تماما، خاصه من مواد التجميل اللي هي العطورات او مزيلات العرق. يلزم تغسلوا مليح تغسلوها برشا بالماء والصابون حتى وبعد تنشفوا المنطقه بالمنشفه بطريقه يعني سلسه. انا مثلا صارت لي احترقت في الابط نتاعي بسبب انه كنت مزروبه او لازم اني نخرج بسرعه يعني من المنزل. ف طبقت الشمع فكان ساخن جدا فحرق لي البشره نتاعي وخلي لي عليها يعني سيكاتريس. هذه يعني بين دفرين. الان رجعت للحلاوه والحكايه هذيك فبدات تفتح شويه. ثم بعد الوصفه نتاعنا باش نحتاج الى كريم بيافين البنات معالج ويبيض برشا، او مكان البيافين ممكن انكم تستعملوا زيت
جونسون للأطفال. لهنا عطيتكم البديل، دونك خليكم الآن مع طريقة تطبيق الوصفة بتاعنا إن شاء الله تعجبكم. هذه هي الوصفة بتاعنا. ناخذه بفرشاة بعد ما يكون الإبط يكون نظيف أو البشرة بتاعنا تكون نظيفة تماما. ممكن استعمال أيضا اليدين. ناخذه كما تشوفوا لهنا ونقوم بتطبيق الوصفة. كما قلت لكم تنجموا تستعملوا يديكم. لهنا أنا الفرشة شربت الكريمة، نفضل اني هذا هو. عمل مساج بشكل دائري لمدة 5 دقائق. البنات لازم يكون عندكم برشا صبر من هذه تعديو للأخرى. فوالا. بعد مرور 5 دقائق على المساج اللي عملتوه نترك الوصفة 5 دقائق أخرين حتى لين تجف، ومن بعد نغسلها بماء بارد. وإذا كان متوفر عندكم الجلاسون أو مكعب الثلج أحسن يكون تحضروا الماء تحطوا فيه النعناع أو تحطوا فيه الخيار أو تحطوا فيه بعض قطرات من البطاطا، أو تنجموا تحطوا فيه أيضا تعملوا ماء الأرز. تحطوا طبعا نهار نعمل لكم وصفة نوعدكم. تحطوها في الثلاجة المكعبات هذيك، من بعد تمرروها على البشرة نتاعكم الوجه أو حتى في المناطق الحساسة اللي عندكم. صدقوني تشوفوا قداش البشرة تولي بيضة والمسامات تولي يعني تتسكر الكل، وتشوفوا نتيجة رائعة وتذهلكم برشا. تلقاو بعد 5 دقائق. فوالا البنات، بعد مرور 10 دقائق على الخدمة نتاعنا كل، اللي هي 5 دقائق من المساج و5 دقائق نخليو الماسك بتاعنا يرتاح. توا نغسل بالماء البارد ونرجع نوريكم شنو نعملوا من بعد. الان البنات بعد ما غسلنا البشره نتاعنا بالماء البارد نقوم بتجفيفها بالطريقه هذه بالمنشف بطريقه سلسه، يعني غير ما نضغط على البشره نتاعنا. ثم نستعمل انا لهنا البيافين نستعمله فقط بعد الحلاقه او بعد تنظيف يعني ازاله الشعر باستعمال الحلاوه او السكر. فالبيافين كما قلت لكم انا تطفي تهيج البشره وايضا تبيض البشره بتاعنا. فنقوم بتطبيق البيافين على منطقه تراو النتيجه بتاع الماسك هايله برشا، رائعه جدا. ديجا تشوفوا النتيجه من الاستعمال الاول. فوالا انا ننصح البنات انه تستعملوا الطريقه هذه كل ما تستعملوا الحلاقه او تستعملوا ايضا كما قلت لكم الحلاوه. بالطريقه هذه تكونوا متاكدين انه المسامات تكون مفتوحه وتنظفوا البشره نتاعنا وتستغلوا الوضع انه البشره تمتص كامل يعني منافع الوصفه نتاعنا. ثم اذا كنت تحبوا تستعملوا الوصفه هذه يعني في الايام العاديه ممكن تستعملها ايضا من 2 إلى 3 مرات في الاسبوع. تنجموا تستعملوا يعني الوصفه هذه، لكن اكيد ونأكد انه تنظفوا البشره نتاعكم تماما. لازم تكون خاليه تماما من المواد الكيميائيه وتكون نظيفه يعني البشره نتاعنا. فاذا كنت تحبوا تفتحوا المسامات يكفي ان تاخذوا يعني فوطه او منشفه تحطوها في الماء الساخن، تبقوها بالطريقه هذه تحت الابطين نتاعكم، تخليوا البشره تفتح المسامات نتاعها. بعد تبقوا الوصفه نتاعنا نفس الوصفه البنات راهو تنجموا تستعملوها على الركب، المناطق الحساسه، اي مكان تحبوا تبيضوه. الكوعين تنجموا تستعملوا المرفقين، ديما نقول الكوعين نغلط، المرفقين، فتنجموا تستعملوها وين تحبوا. حاجه اخرى قلت لكم انا بكري، زيت جونسون تنجموا تستعملوه في بلاصه في المكان اذا كانوا مش عاملين، اذا كان ما كانوش مستعملين حلاقه او الحلاوه تستعملوا زيت جونسون للاطفال ولا اروع، لانه ولا انعم من الزيت هذا. على فكره البنات انا كل مره نقوم بازاله الشعر يعني زائد من جسمي الحقيقه يعني يا نستعمل بيافين يا نستعمل زيت جونسون. وزيت جونسون نستعمله كل يوم بعد الدوش، بالحق يعني نستعمله كل يوم بعد الاستحمام. زيت رائع جدا للبشره بالحق، محلاه نستعمله الاطفال ونستعمل فيه للنفسي.
هذه هي الوصفه نتاعنا، ان شاء الله تكون يا ربي عجبتكم الوصفه نتاعنا، ان شاء الله تكون مفيده. اذا كنت تراو الى الفيديو نتاعي مفيد وقدم الافاده يعني شاركوا يعني صاحباتكم، شاركوا الناس اللي تعرفون تستحق وصفه كيما هذيا. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو قادم. ما تنسيوش تشاركوا في قناتي اذا كان مازلتم ما شاركتوش. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو قادم. نحبكم برشا. انسه، الى اللقاء.